ما كتقدروش تواجهوا الحقيقه. OK، ماني ملكه، ماني رئيسه، ماني وزيره. OK، ما كتقدروش تواجهوا حقيقة مواطنه اللي كتخرجها من فمها. ومن بين الحقائق انكم العياشه مدلولين. علاش في فرنسا ماشيين تشطحوا للبوليسي وفرحانين؟ علاش كتكبروا ببنادم بحال هكا؟ علاش يا جماعة الليوطي؟ علاش نتوما اللي خصكم تبينوا بلي انتم اهل الارض وانتم عبيد البخاري الذين اديتم القسم على كتاب البخاري للعلويين؟ علاش مبهدلين؟ لو كان غير كنتو شان وهمه نقولوا بعدا راه حنا معاشرين مع ناس شان وهمه. علاش ياك البوليس ديال فرنسا هكا مغاربة في السجون حابسينهم تمتم؟ ولا لو كان بوليس ديال ماكرون، لو كان غير كان ديال فرنسا الحقيقيه، بوليس ديال الجمهورية وفرنسيين وراهم يخرجوا ضد هذا النظام في فرنسا، علاش نتوما تبوسوه وتشطحوا له وتصفقوا له؟ وزعما نتوما شنو باغيين توريو؟ زعما نتوما شنو، منفتحين عقليا او رجليا او ثقبيا؟ او اذا من بلوكيتو ال live غندير فيديو. ما كنتش غندير فيديو باش ما يشوفوش عدد بزاف ديال الناس، فهمتوا؟ واجي وقولوا لي انت انفصاليه، انت كتكرهي المغاربه. ها اللي كيكرهوا المغاربة ها الحقيقيين، لان حنا ما كندلوش راسنا هكا. مشيت دير الرياضه، ياك؟ مشيت تشجع الرياضيين، شاط عليكم الرياضه، مشيتو تشجعوا الرياضيين اللي تيربحوا الملايير الكحله، نتوما كتسوفريو بالجوع. Enfin نتوما كلكم في اوروبا plutôt اللي عايشين في البلاد، ما تزيدوش فيه، ما تبقاوش هزيتو الناس، ما كاينش واحد ما طلقتوش. لصقا لصقا كيما نهار اللي مشيتو في شنو هذيك الكره اللي كانوا لعبوها في قطر ولا دبي ولا مانيش عارفه، الناس كاع تفرجوا، مشاو هما بداو ينقيو الملعب زعما بونضيف. تعقلوا على العياشي بونضيف؟ ايوا دابا من سالينا من عياشي بونضيف جينا العياشي بولحيس. Voilà، ايوا كتبوا لي انفصاليه، وانتم اللي انفصاليين. شفتوا نتوما بهاد الدل اللي دليتونا، ومن بعد تقولوا علاش كاين ام شنطه، علاش البنات كيبغيو البراني. شوفوا شنو تديروا للبراني، شوفوا بوليسي حازق، شوفوا شنو يعني القافز يفهم بالغمزه والعقون بالدبزه، والدبزه الصراحة انا ندبزكم sans problème بالحقيقة. Voilà، ما تطيحش انت، سير طيح براسك. Mais واخا انا هاد الاعلام بعدا ما كنستعرفش به ديال الليوطي، ولكن نتوما ماشي نتوما كتمثلوا زعما المغرب، ما تمشيش تصفق ودير النقافه. ولفتوا بالعماريه، وليتو العماريه ما بقاتش عندها قيمة، البراني طلع فوقها، البز طلع فوقها، كلشي طلع فوقها، الدياته طلعت فوقها، كلشي طلع فوقها. ودابا وليتو اي واحد كتهزو على العماريه، والناس ما سيروا فرحوا بالناس ديال المنتخب، فرحوا بالمغاربه مساكن تما بلا ورق، عطيوهم شوية القوة، سمعوا لهم. ودي مع من حنايا الله يستر.